لا إله إلا هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتدبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير المدود المجيد الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المطيع الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم المدود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم البادئ الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر العوان الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المعطي المانع الضار النافع الهادي البديع الباقي الوارث وشير الصبور البديع الغني المغني المعطي المانع حسبي ربي جل الله لا هو الله ما في قلبي غير الله لا هو الله لا إله إلا الله لا هو الله वो तन्हा कौन है अल्लाह हू अल्लाह बादशाह वो कौन है अल्लाह हू अल्लाह मेहरबान वो कौन है अल्लाह हू अल्लाह